20 साल कुरान की गल ऐसे गल करना 20 साल तो गल करे ना कुरान याद पढ़ते हैं जवाब देना هذا الأمر هذا الباب يعجبك هذا 300,000 ما حدا يعطيك أمر أنا لا أشتري 300,000 400,000 في مين يشتري هيك بالنص إذا هيك صار المقامات وما في كلام ما في هذا لا جولة ما في بيت بعدين وقفنا ما في يا ممكن واحد من الأخوة يصير ورا واحد يشتري هذا